إلى متى تبقى السرقة منتشرة عندنا في بيوتنا وفي مداشرنا وأحيائنا؟ هل تحول السارق المارق إلى رجل أعمال والموظف البسيط يعاني الإهمال؟ أتساءل أنا، لماذا يتملص السارق من العقاب ولا يدفع الحساب؟ يتساءل أحدهم. هل أصبح السارق يتمتع بالحصانة والمسروق يعاني الإهانة؟ أتساءل أنا. هل تحول منصب المسؤولية إلى مغارة علي بابا لا يمتلكها إلا 40 حرامي؟ يتساءل الجميع. هل تحولت السرقة إلى قفازة وشطارة وتخطيط تحتاج إلى ذكاء وتخطيط؟ أتساءل أنا. لماذا ندر وقل عندنا المخلصين وحل محلهم المخلصين؟ أتساءل أنا. هل تحولت سرقة المال العام إلى عملية تجري على الدوام؟ يتساءل الجميع. لماذا أصبح التاجر يسرق الزبون والمقاول يسرق في البطون والمسؤول يسرق بالقبون؟ أتساءل أنا. لماذا نساوي في العقوبة من سرق 1000 دينار مع من سرق 1000 مليار؟ يتساءل الجميع. لن تشاهدوا لا هذا ولا ذاك في عنبر القصديرة، عنبر من لا عنبر له، بعد قليل. أنا بومال الفاسد في السياسة نترصد، عندي شكارة سيالة، عندي شكارة سيالة. خفي خفي خفي. هادي شكارة الزبل. على بالي شكارة الزبل، قولي حاشاك، واش راهي دير هنا؟ حاشاك، هادي شكارة الزبل حاشاك، خليتها باش كي نعمر كاع الزبل والخلطة اللي في الدار والحبوبة الكحلة عادك نخرجها. عاودي واش قلتي؟ شعا انا عندي خردة في داري؟ لا لا، ما قلتش انا عندك الزبل في دارك حاشاك، قلت انايا ال chambre اللي راني ساكنة فيها انا وخويا فيها الدرداخه، كي كتعمر زبل حاشاك خرجها. تخرجيها انتي؟ اه انا. وخوك واش يدير؟ لا لا خرجها انا خاطر راني مغمومه، راني مغمومه وراني مضروره وقلبي راه مغبون باش نشم شوية هوا. شكون اللي غمك واللي غبنك؟ شكون حنا؟ لا لا، قطوطه. قطوطه؟ واش من قطوطه؟ كاين قطوطه، ماشي قطوطه، كاين. انت كي تخدمي عندي ولا عند القطوطه؟ شوفي تكملي هكذا ربع تاع الصاليغ يروح. وهذه وين سمعتي بها؟ حفظتها. امشي طيري. روح طيش هذايا حاشاك الشكاره تاع الزبل وارواح روح ترقد على روحك. يا مرا انا لبليس اكيد تشوفي فيا ملي نوض الصباح وانا خدام ما غلطتكش وخليني ناخذ غميضه مانيش منجم. لا هنايا قلت لك روح درك اشطح في عرس يا اخي، قلت لك طيش الشكاره ذي وجه تمد. لا اله الا محمد رسول الله. ونعم بالله. هيا نعلي بليس امرا والله العظيم دوك نقولوا في حاجة واحدة اخرى. اسمع بليس انعلو نتا وهز الشكاره تاع الزبل ما تخليها ليش انا في الكوزينة تخمل لي. يا مرا نعلي بليس نقول لك حاجة. شوفي فيا نضربك على 12 تاع الليل نعاود نهبط دخلت للدار كنت تقولي لي ما قبل تعيطي لي في التليفون او خليتيني كي جيت راح نرقد دروك. قلت لك مانيش منجمع. سامحني normalement نبعثها لك SMS. S'il te plaît كويدر tu envoies. ايا خلينا ما تمسخر تاعك روح طيشها تمتم. Ça y est ça y est وليتي مهلوك تقول كنت تحمل في البار. لا اله الا محمد رسول الله المرضي ما تفهمش. يسمع يا كون نخليها في الكوزينة الريحة نبات انا على الريحة تاع الخماج لا اي ما كانش منها والذبان والناموس وكيما يقول الله يسترنا يا ربي راهم يقولوا مشني انا راكي تخلي الاوساخ في الكوزينة تاعك راهم هذوك الناس يروحوا يدوروا بها الشيتو يسكنونا جنونه. يا وانا جنون الجنون راني متعشره معاهم الجنيه اللي ما قدرت لها ساعة. حطيها في الكوزينة الله يسهل عليك، تحبي ديريها شريطها، تحبي ديريها مثومه، تحبي ديري بها الله يسهل عليك. ها خلينا وك قصني في الصميم قسمت لي قلبي على النص تسمى الجنيه انا هي لا يوصلك ولا ملك لك انا هي الجنيه انا راني مرا نظيفة وما نحبش الزبل يقعد لي في الدار. الطيش ولا نهبط انا مرا في الليل نطيش. نقول لك حاجة. والله ماني مطيش والله ماني رمي الله يسهل عليك. ارمي دبري راسك انت خذي خاطيني لا اله لا الا محمد رسول الله. هبلتيني ياس جنيه تاع الصح. وروح ان شاء الله مرقد السعد والبص والرعد، وكما يقول الشاعر كل واحد يدبر راسه في حاله. بين البلكون انا خطيني. في السياسة نترصد. يا بني. يا مرتي راكي تعطي على التمر تاع بالسكره. يا ودي تمر تاع بالسكره وتاع واد سوف تاع غردايه تاع طولقه وما يكفيش الدراهم يا مرتي العزيزة. تجيبوا بالقمل اللي في شعرك. يا واش من قبل سلكنا شامبو هذيك اللي نديروها من وهذيك اللي تحلمي بها ونديروها من الاخر. واش من الاخر على بالك يا مرتي باللي سلكنا. ما تقوليش جبت 500,000 اللي تسالهم لجارنا. واش من 500,000 اللي نسهل لجارنا؟ راكي غالطه في حسابك. شتي ديك l'affaire اللي كنت تتبع فيها تاع عمك. عمي الله يرحمه برحمة الله. والما تحدث ورث على بالك شحال؟ 5 ملايين. واش من 500 الحدود تاع 5 ملايين؟ 10 ملاير يا مرتي، 10 ملاير. اما ناير 10 ملاير. ايه هاو بابا. ها واش بيها ماما؟ روح vérifier، روح vérifier. الله يجعل الخير، خير ان شاء الله، خير ان شاء الله. بابا ها ماما ماتت. يسمى confirmé 100% المراة ماتت. شت الخير كي يجي ضربه واحدة. امك ماتت وانا ورث 10 ملاير. وانا مامايا. ماما كنجيب لك وحده جديدة وصغيره. أعزائي المشاهدين مساء الخير عليكم ومرحبا بكم. واش راكم لاباس؟ دائما مع فقرة الو الشيخ، وراني معكم نسمع لكم واش راه يدور في قلبكم، واش راه حاجة اللي راهي مخدمت لكم عقلكم. راني هنا نعطيكم الحل، والحل اللي يخليك تريح à l'aise مع مخك هكذا. ها هون كيفاه؟ استنى وقيل او يعيط لي واحد من les techniciens. الو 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 الشيخ، واش راك؟ صحة فطورك، صحة رمضانك، صحة جميعتك، راك مليح ياك؟ الله يسلمك الله يحفظك. بس استنى مشيتي هذيك انا هي. صحة صحة. كيفاه واش مع راجلك طلقتيه ولا مزيان؟ اني زدت له تمديد مهلة تاع عام، يغلط يخلص. راكي فكرتيني بالعهدة الخامسة وتزيدوا له عام. روحي روح. يا صاي الشيخ صايك، بديت تزقي وبديت تطلع لي الحمى. قول لي عندي سؤال. تفضلي دخلي في الموضوع. هذيك اوليف. وانا واش دخلني في اوليف هذه ثاني؟ يا شيخ بركة الهضرة، انا اللي نهضر سمعني. روحي هذيك اوليف خوتها راجلي، pas politique معايا، على بالك انا هي politique، انا سمعني. يروحي يا هضري. اي تقلق فيا بزاف، اي تخرب، اي تبستش من ورايا. ايه لو كان نضربها فاطره ولا لا؟ لا لو كان تضربيها فاطره ولا لا؟ لا انعماه. معناتها فاطره ولا صايمه؟ انعماه. استنى نشوف، استنى نشوف. يا activé répondez لنا خلاص les unités. وش بيك واسمك؟ استنى يا مدام. نعم. انت دوكا راكي صايمه ولا فاطره؟ صايمه انا، ما ناكل ما والو. ايه ما استنى نقول لك. هذه زيتونه ولا اوليف ما كان لا تضربيها. علاه؟ ها هما راهم مضروبين. بواش؟ بيك انت اصلا، انت déjà ربي بلاهم بيك انت، عروسه مجنونة مطقطقه رايحة فيها داخله في حيط. يا واسمك راك تعاير فيا، راك تعرجني en direct. نقول لك حاجة بلا ما تهبط الحومه، نشقالك وين راك، واسمع وين راك في الراديو، والله غير نقطعك. فهمتي؟ فهمتي واسمك؟ انا عباك مخلخل على بالك. شفع عليا. ويلي عيني. هاكم وصلتيني. عيني ماشي انت يا خاطيك. شكون واش دخلك انت مع مرة نهضر؟ يا ويلي عيني، يا ويلي، يا ويلي. اسمع عباك باللي ضربت لنا عيني. بس ما شفتكش انا، راني لاهي. اسمعي تبعتي لي ورقة نشرح برا درج، وانا خارج بيجامه برا، خارج بيجامه برا. ودي خاطيك ماشي انت، ماشي انت، مانيش معاك، اديني مع الراجل، خليني نهضر مع الراجل. نخنقك في التليفون، انا كذاب، انا موسوس. اسمعي رانا في 2020 يا من اللي خرج ال portable وانت عقابي ما تنعنيش بليز. انا راني برا نهدر، راني برا نهدر، انا عميت واحد. اسمعي ما اسمعي ماشي انت، ماشي انت، خليني نهضر مع الراجل. صفا يا مليح لاباس. لا لا كيف ضربت لي عيني دقيقة، انا نهضر مع الرجال، انا نهضر مع الرجال، انا نهضر مع الرجال. مع مرانيه كيف انا عيني راني قريب مانيش نشوف وانت تقولي مع مرانيه. شكون هذه؟ ما كيش تسمعي في حس تاع راجل. هات هات هات. الو مدام، ما امنتيناش باللي راني بدابس مع راجلك. انا بالك سبتني واعرة. استنى نشوف، استنى. الو الو. انت تسبي في الراجل، تعرفيتي ما تهضري معاه. هضرتي معاه، هضرتي مع الراجل بالتليفون تاعي. يا بغيت تكذب. امنتي باللي راجل، امنتي درك، امنتي باللي راجل. وصلتونا، شتو وصلتينا مع الرجال ولاو يسبوني. شوفك كي نجي نطربكك، نطربكك واحد، نطربكك. شوا ندير مع راجل سالفي. بصح عندي portable جريلو انا كي ندير معاك سيلفي. كيف ما كاينش مأمنة شنيا محسوب راك تحوسي تكذبي فيا ندير سيلفي راني عوار ما كاينش. اروح اروح دير معايا سيلفي ما أمنة. استنى نسبها. استنى نهضر مع المرأة قالت لي دير سيلفي معايا. ماشي مأمنة تسمع. يا سمعيني مع راجل والله هلا راني مع راجل زعلان. هاني نهضر مع مرتك، هاني نهضر مع مرتك وهضر مع مرتك. شنو تهضر مع مرتي؟ كيف هضر روحك. هضر روحك. لا لا قدر روحك. السمع السمع السمع. انطلقت ولا كيف؟ دخلت انت ما فيا. امناتكش بالك تهضر مع راجل، واش راك باغي؟ اسمع واش راني بوعين وتزيد ثاني تهضر مع مرتي راك غلط كاع في حسابك. هاي اسمعي راجل يا ودي راجل راح يدير معايا سيلفي راجل. ندير معاه selfie direct باللي راني مع راجل هكذا تسكتي تامني. رجال صح. واش خاصك خويا؟ استنى استنى نديرو حبه تدير سيلفي. مانيش باغي تصور ندبس مع مرتي ندبس. يرحم باباك نديرو سيلفي باه تعرف باللي راني مع راجل هذا ما كان. امنك. ايه تسمى راك موسوس. واش هاكم؟ روح ما كاش مشكل. والله شوية باش تبان هكا خبطت لي فمي هاك. معليش المهم راجل. ايوا طرطق عينيك. دير فيديو ولا image باش لا لا 200 image. هاي دير image زيد لها فيديو باش تقول انا راجل. ها انا راجل راجل وراني معاه مع راجلك. كاين الراجل والرويجل وبوحباكه، هذا بوحباكه. هيا خليني نكمل مع مرتي ندابسها. هيا الو نقول لك حاجة يا شوفي يا انا راه طلق الناس راه جوج الناس راه هجر الناس راه باجل الناس راه كذب الناس فلك جيني 5000 راه شمر الناس راه خشر الناس. يا لو عبد الرحمن عندك les unités؟ لا لا كليتهم فترش بيهم زركا. راه جوع الناس راه شبع الناس. الو سيدي ال juge باغي نطلق. يا ما لا تلق. راه فقر الناس راه يشكروا كرا الناس. وين سنيم راك منيح ولا؟ خير منك. اسمع عيط لك يكون مع اصحابي باه نفريمي. راه هبل الناس راه عقل الناس. يا لو حميده بيبي اللي نعاود لك نعاود لك. راه هجر الناس راه باجل الناس. يا لو عبد الرحمن كاش فلاحة؟ لا لا والله الله رحمة ربي. واش راك دير تحتت في التوت؟ لا لا راني مع البلوتوث. راه كذب الناس فلك جيني 5000. يا لو عبد الرحمن يا ودي ال batterie تاع التليفون طاحت لي كي ندير. اسمع دير التليفون في الحدوره ودير deuxième ينوض واش بيك؟ راه جوع الناس راه شبع الناس. الو la police وكرك مع السنة بطخ. شكون؟ حرس بلديه. راه فقر الناس راه يشكروا كرا الناس. الو عبد الرحمن الو داري انحرقت. او بيبي لامبومبيه. راه كذب الناس فلك جيني 5000. يا لو عبد الرحمن كريساوني يا جدك. وين في lavage ولا؟ راه وسوس الناس راه رفاه الناس. الو سليم اعطيني دراهمي ياك شحال 3 سنين وانا نسالك الدراهم اعطيني دراهمي يا زيني معناه. إن جهاز مراسلكم مغلوق أو خارج مجال التغطية وما عنديش الدراهم. ها شفتي؟ ها نخرجوا ها خرجنا. ها عجبك الحال هكذا نباشيو هنايا. ها نوليو كل الفول كل الفول هنايا. على بالك انت انا ناقص شوية في العقل. la faute تاعي انا كي ما جاش ال bus، la faute تاعك انت اللي ما حبيتش دير تاويل وتشري طوموبيل كي انت كالرجال. وين شري طوموبيل؟ هادو كاع اللي عندهم الوزينات تاع مسكرين كاع الطوموبيل تاعهم تاع الكرتون وداهم الحبس، راهم مسلسلين ومغلغلين راهم في الحبس. كرارش هذا نتاع jetable هذا، راجلك toujours debout. حل انا والله خزري فيا مليح. ها البيس ها سخانه والناس تشوف فينا. ها البارفان ها راني فطرت خلاص la journée راحت. ديري لي البارفان في l'arrière انا في رمضان خاتم تاع رمضان ديري لي هنا البارفان. ها ولا la journée راحت ولي نفطر. علاه واش بيه البارفان؟ وراه البارفان يفطر في رمضان. راني كليت كيما كليت الشربه والبقلاوه خلاص بلاص نتاع. اسمع راني نسمع. ها الا كان البارفان يفطر يا ريحة رجلك تكفر. يا خويا الدوار هذا تاعك طاطش باللي زدت وحنا في الميزرية، لا غاز لا électricité لا ما حو. ايه سي قدوس واش راك؟ واش راك؟ لاباس الحمد لله حو. وانت غاية؟ لاباس حو الحمد لله. واش راك تشوف حو؟ لو كان تقول لي واش راني لابد في القفة حو نعطيك عنقود حو. عنقود عنب يا خا جابها حو. édition الصيف 3 تقدم لكم الشيخة تريسيتي والشيخ batterie في خاطرك عليهم يبحروا. ال congé راه سلبها خي، كيفاه ندير انا لا ظلم ولا سلام. قوم ولا طلق من معيشتك برك يعني، شوفي وزيد بلق انا مدواني. 10 ذراري وامهم واش يلمهم، نركبهم تراكتور ونزيد نكرهم. صيف صيف وال congé راه تلفها خي، كيفاه ندير انا نطلب ولا نسلف. صيف صيف وال congé راه تلفها خي، كيفاه ندير انا نطلب ولا نسلف. براس بويا غير نحوس سنعتني، ليش تاخذ دوار ومعايا ماني. نشري لك parapluie ونزيدك parasol، باش ما يحكمك شي انا الحماني. صيف صيف وال congé راه تلفها خي، كيفاه ندير انا نطلب ولا نسلف. صيف صيف وال congé راه تلفها خي، كيفاه ندير انا نطلب ولا نسلف. في شهر العسل ونحن البصلاني، مرتك في الدار انا كالسلطاني. زوجتك كريدي انا و facilité، زادتني فاتورة تاعنا تريسيتي. صيف صيف وال congé راه تلفها خي، كيفاه ندير انا نطلب ولا نسلف. صيف صيف وال congé راه تلفها خي، كيفاه ندير انا نطلب ولا نسلف. رجلي ورجلك واللي في الشارع تلقاني، ما تزعبط ما تلعبها لي طلياني. من بكري تعرفيني انا زواني، وتقولي لي عشيني في سطواني. صيف صيف وال congé راه تلفها خي، كيفاه ندير انا نطلب ولا نسلف. صيف صيف وال congé راه.